شفتوا المغاربة الحرار شنو داروا؟ الملكيين القحاح شنو داروا؟ ها شدوها عمان من سبته حتى لاسبانيا، ضربوا 15 كيلومتر ديال العمان، غير دراري صغار 16 عام 17 عام، وديروا بحالهم. المغاربة ايه واللي كيعرفوا يعوموا واللي بغاو، قال لك البلاد بلاد المغرب يعني ماشية للهلاك والمغرب غادي للهلاك. خو البلاد اصاحبي، ما عجبكمش الحال خو البلاد اصاحبي، ديربوها عمان بحال اللي داروا. شتي المغاربة الرجال كي دايرين، انا هذوك كنسميهم رجال، والله الا كنسميهم رجوله. ضربوها بعمان 15 كيلومتر يا جدك من سبته حتى اسبانيا، مشاو عمان ومشاو ديروا بحال هذوك. عرفتي شحال من واحد ولا مشاو بالعمان. برافو عليكم بيبا الشباب المغربي، تحياتي لكم، كنشكركم على انكم ضربتوها عمان من سبته حتى لاسبانيا. بيبا لكم، ديروا بحالهم، اللي كيعرف يعوم يدير بحالو. خويا البلاد اخويا مشي يجيب لنا العملة.